أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله على جبل وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور نصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق